القصه وهذاك الشيء ما قديتيش تمشي لابونك ولا شي حاجه، حتى غير كارت كيشي تخرج وتصرف وصافي. المهم علينا حنا غنكملوا في القصه. دابا نكملوا القصه من بعد الانترفيو. السلام عليكم، كي دايرين؟ مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. واللي اول مره كيشوف هذه القناه وكيعجبو المحتوى ديال القصص، واحد اللايك وتعليق تحفيزي وين تسجل في القناه، علاش لا، باش اي قصه ولا اي حاجه حطيتها توصل ليه. بدر 42 سنه، هو اصله من صويره ولكن تزاد وكبر في الدار البيضاء، وقرا في الدار البيضاء، كان قراي باك بلس 5، كان تياكل خدم في 3 الخدمات. مره ولا في واحد الشركه ديال الميزانات وداكشي، المره الثانيه في لابونك، المره الثالثه في رويال ماروك، الخطوط الملكيه المغربيه. لا، في 2007 بغى يتزوج ساره اللي كان كيعرفها، كان كيمشي يحفظ معاها وكيمشيو يتقهواو، كانت بنت دربهم ولاد بورغون. والديه ما بغاوش، خصوصا الاب ديالو عارضو. بدر تزوج بساره رغم ان باه ما بغاش، يعني دفع وتزوج بساره، ولكن الزواج مع ساره ما دامش غير عام ونص وطلقوا. هو تيقول طلقنا حيت هي قبيحه، ما قديتش عليها، هي قبيحه. هي كتقول طلقنا حيت باه ومو ما جاوش عندي، ما كبروش بيا، ما عندي ما ندير بهذا الزواج. والديا ما تاوش باغي، قالوا لي يجي والديا يكبروا بك وداك الشيء، لا ما كاينش، ما كاين عندك ما ديري بهذا الزواج. وكانت شي وحده اخرى غتقول لك لا، انا مزوجه بواحد خدام عنده منصب تياخذ 2 مليون و40 كما قال هو، نولد وليداتي وندير دويراتي ونجلس مع راجلي والحمد لله. اللي بغى يجي هالدار، اللي ما بغاش يجي مرحبا، كاين ولا ما كايناش. المهم بدر من بعد ما طلق في 2009 رجع لدارهم وسكن مع والديه وبقى مع والديه. هو تيقول بان خرج من الخدمه باش يقابل مو، حيت جاها الكونسير مسكينه الله يستر وماتت الله يرحمها. من بعد ماتت هو خرج من الخدمه باش يقابلها وباش يديها فمو، بغى يدير ذات الوالدين، علاش لا. وجلس من الخدمه وبقى جالس مع دارو حتى ماتت الوالده ديالو، وبقى الاب ديالو وتزوج الاب ديالو. ولكن في واحد الانترفيو تيقول انا خرجت من الخدمه حيت طحت من الدروج ديال الطياره. وكاين واحد الانترفيو اخر تيقول بان مشى في 2016 السعوديه يجيب الحجاج، وعاد دخل المطار مع الكليماتيزور داكشي، مع هما دايرين مكيفات بزاف في السعوديه، في اي بلاصه ضروا الورك ديالو يعني ليهم مشى ليه. رجع للمغرب دار ثاني تحاليل، دار دوز داكشي، قالوا ليه خاصك عمليه، مشى لك الورك. ما علينا، هذه ثلاثه الفيرسيون دابا علاش خرج من الخدمه. واش طاح من الطياره، واش بصح المكيف، واش السيرف، حيت قال لك حتى السيرف هو كيلعب السيرف وكان دار هذاك في السيرف، واش على حساب الام ديالو باش يقابلها. هذيك ديال المكيف والسيرف مع بعضياتها، يعني هو طاح في السيرف واش مشى للسعوديه زاد عليه الحال. ما علينا، جلس مع والديه ملي مات كيما قلت لكم الام ديالو وداك الشيء، بقى مع الاب ديالو، الاب ديالو تزوج، وكاين الاخت ديالو لمياء. من بعد جات كورونا، تزوج نعيمه كيقول بان تلاقى معها في طاكسي كبير الابيض، نسات البسطام والتليفون وهزهم وداهم ليها، ومن تما تلاقاو. هي كتقول لا تبعني حدا الجامع، وبقات يعيط لي انا مبغيتش توقف لي. فاش قال لي انا وين المعقول هي توقف، حنا العيالات ملي كنسمعوا المعقول تنبغوا المعقول. قال لك الراس المغطي احسن من الراس العريان. غادي نرجع مثلا للبدر غير دقه. نعيمه كتقول جا عندي للدار، ولكن هي ما سولاتوش فين كنتي ساكن، فين ساكن، اشو. قال لي راه عندي مرات با ساكنين في بورغون وصافي. قال لها والدي يميتي، ما حكرتش عليه فين ساكن، فاش ما حكرتش عليه. هي الحاجه اللي عرفت بانه جالس من الخدمه حيت عنده اعاقه كيجد 5000 درهم شويه وغيرجع يخدم. قالت اللهم ديك 5000 درهم على داك المسمن وداك البغري وداك الكوموند اللي كندير للعيالات، ونزيد مسكين مع المسكينه وتعيش المدينه، يعني ونكملوا واحد يكمل لاخو ونعيشوا ونخلص التخيطات ديالي ديال الدار، حيت هي شاريه الدار في السكن الاقتصادي. ولكن نعيمه تفاجئ بانه كيشرب. هادشي علاش ما عرفاتوش، كتقول هي حيت كان رمضان، فاش تلاقات معاه كان رمضان، ورمضان الناس ما كتشربش، كلشي ساد.
داكشي علاش ما عرفاتوش، وإن فوا تزوجت بيه وفات رمضان عرفاتو بان كيشرب، كيخرج مع 11 ديال النهار وتيرجع حتى 4 الصباح، داك ديما شارب، ولات هي كتصرف عليه وهي اللي معيشه، ساكن معاها في دارو في دارها وساكن وشارب واكل وصافي. هي عندها بنيته، هي قالت اشنو بنيتي نزوج بهذا السيد وديك البركه اللي عنده مع البركه اللي عندي نزيدوها ونولد وليدات ونستقر ونتستر. كانت نيتها حسنه صراحه، ولكن الواقع صدق مغاير. هي جات واحد النهار هزت حويجاتو ووريقاتو داتهم في الباليزه وداتهم عند راجل اختها، وكرات الدار ديالها العساس ب 32,000 ريال ومشات تسكن مع الوالده ديالها. عيطت لي قالت لي شوف ورقك وحويجك راهم عند راجل اختي، هذا ما كاين. قالت لك هذيك 32 كنخلص بها الخيطه ديال الدار حيت شاريها بالكريدي وكتبقى ليها 80 درهم. هادشي اللي كتقول هي، وكدير المسمن وكدير البغرير وكتعاون راسها. وتيقول لك لا، كانوا عندي الفلوس وكانوا عندي الورث وكانت عندي كانوا عندي جوج فيرمات في صويره، وكانت عندي كانوا عندي 4 ديور في صويره و4 في الدار البيضاء، وحده في بورغون وحده في الولفه وحده مع في الفردوس وحده مع في شي بلاصه اخرى. يعني كانوا عنده 8 ديور تبارك الله الخير هذا، وجوج فيرمات. فاش باعوا جاتو ديك 900 مليون، ما بقى والو على مليار. قالك دار ليه وكاله عامه وهي مشى ليه كلشي، دات ليه كلشي. علاش دار ليه وكاله عامه؟ دار ليه وكاله عامه باش تولي هي تصير وتولي تصرف، حيت هو عنده الاعاقه ما تيقدرش يخرج وهذه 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 وهذه، ولكن وراه كيزيد كيتمشى. ولكن السي بدر عطيها كارت كيشي وخلاها تتخرج بلا ما يكتب ليها وكاله عامه. والوكاله عامه بالنسبه لي انا وعندي تجربه كنت درتها، ما كتاكلش في كلشي، يعني عندها فين كتاكل وعندك فين ما كتاكلش. كاين شي مصالح ما تقدرش تحضر فيهم وكاله عامه، خاصك وكاله ضروري عند النوطير وموثقه. وكاله عامه ما دير بها حتى شي حاجه، هي وكاله عامه ما غدير بها حتى شي حاجه. المهم قال لك درناها، خدينا الورقه عند واحد الحانوت ديال المحلابه وعمروها وكيليزوها وصافي، هي بداك الشيء قضات الغرض. ولكن الصحافه فاش دخلوا عندها ومشاو عندها وكيمشيو لقاوها عندها والو، حتى درهم ما عندهاش، باقي كيسهل الكريدي وعايشه مع امها، عايشين في حي شعبي درويشه بحالنا بحالها، الناس بسطاء بحال. علاش بدر في نظركم غادي ينوض في السوشيال ميديا ويقول هادشي؟ واش بدر مريض؟ ما كاينش شي وثيقه باش يقولوا بانه مريض نفساني. قال لك سكير، سمحوا لي هاد الكلمه ولكن راه مصطلح عربي. قال لك تيشرب سلامكم، هادشي اللي تيقولوا كيتقول لك مرض نفسي، ولكن حتى وثيقه ما كتدل بانه مرض نفسي. انا جاتني واحد الفكره حيت شفت واحد الفيديو ديالها في التيك توك في واحد الدار زوينه، كتقول لهم هاد الدار راه خديتها من فلوس تيك توك، وهي ديك الدار ديال اختها ساكنه في الديار الاوروبيه، ساكنه في كندا بالضبط. واش بدر شاف ديك الدار قالت لهم شريتها من تيك توك طمع وقال راه ندير ليها هذا القالب باش ناخذ فلوسي وتعطيني شي حاجه؟ ما ولا الناس يتعاطفوا معايا المغاربه ويكريو ليا ويعطيوني وندير في تيك توك، حيت كنشوفوا بزاف في المنصه ديال تيك توك تيكون دوك المساعدات ودوك الهدايا والكادويات وداكشي، يعني بزاف الناس ولاو كيتلاجؤوا لهذه الطريقه هذه. كيفاش بدر درس هذه القضيه؟ اللي كيعرف بدر مزيان تيقول لك راه ما عنده حتى حاجه، راه والديه كانوا عايشين غير في الكرا، وباه راه كان خدام غير في المعمل ديال طابون، وراه كانت غير خياطه، يعني ناس بسطاء على قد الحال، وكانوا ساكنين في بوركون حيت كانوا كارين هذيك الدار الكرا. زوجة الاب ديالو باقا ساكنه في بوركون، ساكنه مع خوها، هادشي تيقولوا. عرفتي شنو هي 900 مليون؟ ما يجمعها غير الفم وراه ما تيقولها حتى تيبدا يتمتم داك الفم. 700 مليون 900 مليون راه بزاف، راه كثيره، راه تشوفها ناعمه تخلع. دابا غندوزو للطرف ديال ساره، غتطلع ساره وتقول لهم راه كان عنده هاد المبالغ كامله، راه كان لاباس عليه، راه كان ميسور. ساره بدات كتعزز في داكشي اللي عنده، كتقول راه عنده، راه لاباس عليه من عائله ميسوره، راه عنده الدار اللي في صويره، قالت هي غير الدار، عنده الفلوس، عنده راه ولد، راه قسمو، راه هذه ساره كتقول كان عنده. ولكن ساره علاش طلقتي منه ملي كان عنده؟ غير على حساب والديه ما كيجوش عندك؟ صافي
واحد اللي كان عنده مسك عليه الحال تشدي فيه بيدك وسنانك، بحكم انا صارت طلقت المره الثانيه. قالت لهم كان عنده الدار حتى في الفردوس، ولكن مؤخرا صار خرجت في واحد المنبر الاعلامي كتقول لهم لا ما عرفتش واش كانت عنده شي حاجه، ولكن ما عرفتش واش شدوا الارث. كتدخل وتخرج في الهضره، وقالت بانني غادي نسلت من هذا الموضوع حيت جاب لي غير الصداع. ما قالتليش غادي نعاون بدر بحكم هي الاولى اللي كانت عاوناته، هي اللي قلبت عليه وخدات ليه تليفون وعاوناته، وطلعوا في التيك توك تيهضروا مع الناس باش يتعاطفوا معاه. بغيت نقول واحد الحاجه، انا ما مع بدر ما مع ضده، ما مع ساره ما مع ضدها، ما مع نعيمه ما ضدها، انا غير مع الحق ومع العاقل. دابا حنا بعض المرات كنخدموا العاطفه. دابا ملي كتوقف قدام القاضي واش الا بكيتي عليه غادي يقول لك سير انت راك ما دير حتى حاجه؟ ما يمكنش. الحوايج كيبانوا بادله، عندك ما يدل. ادله، فين هي الادله؟ درت لها وكاله فين هي النسخه؟ سير المقاطعه خذ نسخه. اي مؤسسه غدير واحد الورقه غتعطيك نسخه، تعمر واحد الورقه بانك بغيتي نسخه كامله ولا نسخه على داكشي اللي درتي غتعطيك واخا 50 عام. هادشي اللي كنعرف انايا. عندك البنك غتسير عند البنك غتعطيك الوراق. البنك غدي غير لاكارت ناسيونال غتعطيك شي حاجه كتدل بانك كان عندك فلوس تما. انت قلتي في واحد بدر، قلتي في واحد الانترفيو ما عنديش الادله، قلتي ما غنتبعهاش قانونيه حيت ما كايناش الادله. يعني انا ما كاين حتى شي حاجه، انا ما كايناش ادله، ما كاين حتى شي حاجه. حنا بالدليل، القانون تيهضر بالدليل. راه ماشي ولا فلان دار لي وفلان دار لي ولا لي غندعي وغيمشي هو يضرب فيها الحباسات وانا ما عنديش الدليل. لا يعقل هذا. راه ماشي السيبه هذه. راه في اي مدينه مشيتي فيها، في اي دوله مشيتي فيها تيبغيو الادله. القانون كيطلب الادله، كتبتي ليها فين هما الادله، درتي ليها وكاله فين هما الادله. اي حاجه كتكون الادله. هي مسكينه غير يعني ماشي مع نعيمه، غير كنشرح. هي قالت لك ملي دارت دعوه الطلاق، دعوه الطلاق بقات كتقلب عليه في الزناقير 24 تقلب عليه باش لقاتو، حتى قالت لي غنكري لك بيت ولا دار. طمعات عاد باش مشى معاها باش المحكمه. قالت لك ملي مشى معاها بغى يخرج، بدات تغوت، دارت يديها فوتني، بدات تغوت. جمعوا عليها الناس قالوا ليها الناس واش عندك فلوس العون؟ قالت لي شنقوا عليه دخلوه سنه. بقات تعذر بوحدها الطلاق. دابا هاد القصه هادي واش قصه واش روايه واش ما فهم بدر دوخ كلشي الناس. دابا هو لا كان مريض وكان هاد القصه هادي يعني اختارها، راه حتى هو دخلت ليه دماغه. دابا دخلت ليه دماغه، ودابا متاكد بانه كانت عنده 900 المليون. 900 المليون ما حاطها في الدار، حاطها باش داتها لك. فين هي لا بنك اللي كانت فيها 900 المليون؟ راه كلشي كيكون بالادله، كلشي بالادله. عطيني الادله نقول لك اشنو كاين. اي حاجه. ناعمه دابا بزاف الناس كيقولوا ناعمه تيعيروها وتيدعوا عليها بالمرض الخايب مسكينه. ما ندعيش على وحده بالمرض الخايب لانني ما كنعرفهاش، ما عندي بها علاقه. خصني نسمع من كل شي الاطراف، من الطرفين، والطرف الثالث ديال ساره اللي حتى هي دابا خرجات، ونعرفوا شنو كاين. حنا خدمنا العاطفه وخلينا المنطق. هذا ما كاين. وحنا كنتسناو الاخت ديال بدر تخرج وتقول لنا الحقيقه. هي غتكون عندها الحقيقه، وحتى المرض الاب ديالو هما اللي عندهم الحقيقه. بدر واش كان عنده ولا ما كانش عنده؟ كنتمنى يخرجوا وتا هما يعطيو الكلمات الناس باش نحلوا هذه المشكله. باش لا كان بدر مريض يمشي يتعالج مسكين، يمشي يتعالج. حيت الدري نقيقي وبين قاري وبين مسكين دري دماغ، باين بانه قاري ولد الناس. هذا ما كاين. كانت هذه القصه ديالنا بدر ساره وناعمه اللي دارت الضجه في المناصب الاعلاميه. السلام عليكم. قصه اخرى ان شاء الله بحول الله ونشوفوا في فيديو